السلام عليكم حبايبي ومتابعيني على قناة مطبخنا الشامي، بحييكم. بيسعدني اليوم التقيكم بوصفة جديدة. اليوم رح نحضر مع بعض المحاشي، محشي الباذنجان والكوسة مع اللحم بعظمه. شايفين اللحم مستوي تماما، يعني يتخلصوا العظام منه بكل سهولة. عن جد اللحم دايب ذوبان، وصفي ولا أطيب. رح نحضرها اليوم مع بعض بخطوات سهلة وبسيطة. رح اترك لكم المقادير بصندوق الوصف، ويلا مع بعض لنحضر هالوصفة. بالبداية أنا عندي هون 1.5 كيلو من الكوسة، وعندي هون 1 كيلو من الباذنجان. مثل ما شايفين لازم نختار الكوسة والباذنجان لهالوصفة بالذات حبة صغيرة. هلأ شلت العقب الأخضر من حبة الكوسة، وهلأ رح أبدأ حدد القسم يلي أنا بدي أحفره. مثل ما شايفين أنا بحفر على أطراف القلب بهالشكل هاد. حددت القلب ونزعته، وهلأ بس بحفر بنسبة بسيطة لحتى أتخلص من بذر الكوسة الموجود من لب الكوسة. شايفين بهالشكل هاد. بدها تكون حبة الكوسة قشرتها كتير رقيقة والحشوة كتير طيبة، طبعا بدون ما نكسرها، لأنه الكوسة كتير حساسة. بالنسبة للباذنجان كمان شلت العقب الأخضر عنه وقسمت راس الباذنجاني، وهلأ بحدد القسم يلي أنا بدي أحفره. وهلأ بعد ما حددت القسم يلي بدي أحفره، مثل ما شايفين أنا بحاول بعد أفصل القلب عن القشرة لحتى يسهل علي نزع قلب الباذنجاني. طريقة سهلة وكتير سريعة. شايفين هلأ بس بقي نسبة بسيطة من القلب، بثواني بنظفه وبتكون الباذنجاني جاهزة معي لمرحلة الحشو. شايفين لتجهيز الحشوة أنا عندي هون حوالي 2.25 كوب من الرز. أنا بستخدم رز حبة قصيرة. وعندي هون 0.5 كيلو من اللحمة الناعمة. هلأ رح ضيف اللحمة على الرز. طبعا الرز أنا غسلته لعدة مرات. هلأ نزلت اللحمة. رح ضيف معلقة من الفلفل الأسود، ومعلقة من توابل السبع بهارات، بالنسبة لتتبيلة الحشوة، حشوة المحشي فهي بتختلف من منطقة لتاني. في ناس بتضيف أي إضافات تانية سواء بصل أو توم، فتبقى هالإضافات ذوق شخصي. أنا هون ضفت معلقتين من الملح، طبعا الملح حسب الرغبة. هلأ رح ضيف معلقة من معجون الطماطم، ورح أعجنهم لأحصل على حشوة متجانسة بحيث تتوزع اللحمة والتوابل بشكل كامل. هلأ الحشوة صارت جاهزة عندي، وأنا مثل ما ملاحظين نزلت اللحمة بعظمه بقعر الطنجرة. هلأ رح أبدأ أحشي الكوسة بهالشكل هاد. طبعا كل ما حشينا شوي لازم نرجع نهز الكوساي لحتى
تتوزع الحشوة بقلبها بشكل منيح، لأن أحيانا بتسكر معنا، منحس إنها تعبت بس بتكون من الأسفل فاضي. هلأ حشيتها وتركت بالبداية قسم ما حشيته يساوي سلامية إصبع، لأنه الرز رح ينفش معنا، فلذلك رح تتعبى الكوساي بعد ما تستوى وينفش الرز بقلبها. سكرتها بقطعة بندورة صغيرة، في ناس ما بتسكرها، في ناس حسب الرغبة. أنا بلاقي قطعة البندورة بتعطي طراوة أكتر للحشوة وبتعطي طعم طيب. وهلأ بنفس الطريقة مثل ما شايفين حشيت حبة الباذنجان وضغطتها بهالشكل هاد لحتى تتوزع الحشوة بشكل كامل. هلأ سكرتها بقطعة بندورة بهالشكل هاد. رح كفي الكمية كلها وبلتقيكم بالمرحلة اللي بعدها. هلأ رح ابدأ وزع حبات الباذنجان بهالشكل هاد، وزعتهم فوق شرحات اللحمة. وهلأ عم بوزع الكوسة، طبعا منوزع المحشي من الأسفل للأعلى حسب يلي بياخد وقت أطول ليستوى. فالباذنجان بياخد وقت نوعا ما أطول من الكوسة ليستوى، لذلك أنا بخليه بالأسفل. حطيت على الوش حبات من الثوم المقشر. وهلأ عم بجهز الصوص يلي أنا رح أطبخ فيه المحشي. طبعا نزلت عندي هون بوعاء نظيف كمية من المي، وهلأ ضفت له معجون الطماطم. وهلأ عم بنزل الثوم المهروس. أنا عندي هون ثوم مفرزته ومنزلته بوصفة سابقة. طبعا نسبة الملح فيه عالية، لذلك ما رح ضيف ملح لصوص الطماطم. هلأ ضفت معلقة كبيرة من النعناع اليابس، وراح ضيف حوالي 3 كوب من عصير الليمون. هلأ رشيت رشة صغيرة من الملح، طبعا ما راح كتر مثل ما نوهت، لأنه الثوم المفرز في نسبة عالية من الملح. وهي 3 كوب من عصير الليمون. وهيك الصوص صار معي جاهز. عم بخلطه بس لحتى يتجانس، وراح اسكبه فوق الكوسة والباذنجان. هلأ سكبت صوص معجون الطماطم فوق المحشي. هلأ ممكن بالصيف في حالة توفرت عنا بندورة بلدية نعصرها وما نستخدم معجون الطماطم أبدا. مثل ما عم بتلاحظوا أنا ضفت مي، بدي المحشي يتغمر بشكل كامل. وهلأ كبستهم بصحن. بسوريا كان عنا أداة خاصة لكبس المحشي. هلأ هون ضغطته بصحن، وهلأ غطيته وراح ارفعه على النار. طبعا على نار أعلى من متوسطة، وبس بدي مرحلة الغليان راح هدي الغاز لمدة 2 ساعة. ومثل ما شايفين بعد مرور 2 ساعة المحشي صار جاهز عندي. ما بتتصوروا قديه ريحته حلوة.
وقديه مستوي، عن جد مستوي بشكل كامل. هلأ رح اخد حبة كوسة واقسمها قدامكن لنشوف قلبه قديه مستوي. شايفين القشرة الخارجية دايبة ذوبان، وهي حبات الرز مستويين بشكل كامل، واللحمة بقلب الحشوة كمان مستوية. عن جد ولا أطيب. رح اسكب الكمية كلها وبلتقيكم بمرحلة التقديم. المحشي، محشي الباذنجان والكوسة بوصفة ملوكية، كانت وصفتي لليوم، حضرناها مع بعض بشرحات اللحم بعظمه. بتمنى تكون نالت إعجابكم، بتمنى تجربوه على طريقتي. لألتقيكم بوصفة جديدة، بتمنى لكم كل الخير.